من يخالف القانون يروح للسجن، ومن يخالف السجن يروح لألكاتراز. هذه المقولة كانت مشهورة في أحد الأوقات، والتي تبين مدى صعوبة هذا السجن الذي سنتحدث عنه في فيديو اليوم. سجن ألكاتراز. يقع سجن ألكاتراز على بعد 2 كيلومتر من ساحل سان فرانسيسكو، كاليفورنيا، على جزيرة صخرية وبتربة شديدة الملوحة وسط البحر. ولقد تم تسمية الجزيرة باسم ألكاترازس، وبعد ذلك أصبحت ألكاتراز في عام 1775 من قبل المستكشف الإسباني خوان مانويل. ومعنى ألكاتراز البجعة أو الطائر الغريب. كانت الجزيرة في بادئ الأمر ملكا للمكسيك، وقامت أمريكا بشرائها بغرض إنشاء منارة، وبعدها أصبحت سجنا وقاعدة عسكرية محصنة من جميع الأماكن. وفي سنة 1903 تم هدم القاعدة العسكرية، وبقي السجن فقط حتى سنة 1933، حيث قررت الحكومة أن تعيد هيكلة السجن وتجعله كمكان للسجناء الذين لا يمكن السيطرة عليهم في باقي السجون الأمريكية. كان سجن ألكاتراز يحتجز ما بين 260 إلى 275 سجينا، ولكل سجين زنزانته الخاصة. وقد كان يمثل عدد سجناء هذا السجن فقط 1% من مجموع السجناء الفيدراليين. وقد كانت جميع الممرات الموجودة في السجن تسمى على شوارع أو معالم أثرية أمريكية معروفة، وكانت هذه الممرات تفصل ما بين المناطق الثلاث. ففي المنطقة الأولى أي البلوك A كانت تحتوي على مكتبة قانونية وعلى محل حلاقة صغير. وأما المنطقة الثانية أي بلوك B فكانوا يضعون فيها السجناء الجدد في حجز لمدة 3 أشهر، وكانوا يمنعون عنهم الزيارات. والمنطقة الثالثة أي البلوك بي، والتي كانت تعتبر أخطر وأسوأ منطقة، حيث كانوا يضعون فيها السجناء الغير ملتزمين في العزل الانفرادي، ويسمح لهم بالاستحمام والخروج مرة واحدة في كل أسبوع. وكانت هنالك بعض الزنزانات في تلك المنطقة الخاصة بالأشخاص الغير المنضبطين، فهي لا تحتوي على أي مرحاض، فقط سقف صغير يوجد على سطح الأرض. وكان السجناء يبقون عراة بدون أي ملابس لمدة يوم أو يومين. وأيضا كان في السجن غرفة طعام كبيرة وساحة خارجية من أجل الاستجمام. كان سجن ألكاتراز يضم أشهر المجرمين والمحتلين الموجودين في أمريكا، مثل إل كابوني وهو رجل أعمال وعصابات، جورج ماشين غان كيلي والذي جاء اسمه عن طريق سلاحه المفضل التومي غان، وقد كان معروفا بعمليات الاختطاف، آلفين كاربيث وهو رجل عصابات ملقب بكريبي أي المخيف بسبب ابتسامته الشريرة، بيردمان والذي يعتبر من أشهر القتلة في أمريكا، وفيكتور لوسينغ أكبر رجل محايل والذي قام ببيع برج إيفل لمرتين وعلى التوالي. بالمناسبة فقد عملت بموضوع شيقا عن فيكتور لوسينغ في الحلقة السابقة، لا تنسى أن تقوم بزيارتها. كان للسجين 4 حقوق، وهم الحق في الطعام والملبس والمأوى، والحق في الرعاية الطبية. بينما فباقي الامتيازات فيجب أن يتم كسبها، مثل العمل والتواصل مع أفراد العائلة والوصول إلى مكتبة السجن. وهذا يدل على أن سجن ألكاتراز كان سجنا نظاميا على عكس ما كان ينشر في الكتب في ذلك الوقت. وعلى مدار 29 سنة التي كان يعمل فيها هذا السجن، كانت هنالك فقط 14 محاولة فرار، شارك فيها 36 رجلا، من بينهما رجلان حاول الفرار لمرتين، وقد قبض على 23 منهم، وقتل 6 أثناء فرارهم، وغرق 2. وفعليا ومن بين كل هذه المحاولات تمكن 3 أشخاص من الهروب، وهما الأخوين جون وكلارنس إنجلن وفرانك موريس. وقد قامت الشرطة بالبحث عليهم لمدة شهور متتابعة ولم يجدوهم، فقرروا الإعلان على أنهم قد غرقوا وهم يحاولون الهرب. وبعد مدة انتشرت صور الأخوين بعد هروبهم من السجن. في سنة 1963 وبالتحديد بعد سنة من هروبهم تم إغلاق سجن ألكاتراز بسبب تكاليفه، فقد كانت كثيرة ولم تستطع الحكومة تحملها في ذلك الوقت، لأن السجن أولا كان وسط البحر، وثانيا لا يوجد منبع للمياه الصالحة للشرب، فكانوا دائما في حاجة للماء والطعام، والتي كان يجب إحضارها دائما بواسطة القوارب. وفوق ذلك كانت هنالك أيضا تكاليف صيانة السجن. في عام 1972 أدرجت جزيرة ألكاتراز كحديقة وطنية، حيث يقوم السياح بزيارتها، وحتى وقتنا الحالي حيث يقوم بزيارة الجزيرة حوالي 1,000,000 زائر في كل سنة. هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى أن يكون قد نال إعجابكم. لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك بالقناة، وأيضا ترك تعليق في الأسفل ونشر الفيديو مع أصدقائكم. وأيضا يمكنكم مشاهدة الفيديو الخاص بفيكتور لوسينغ، الشخص الذي قام ببيع برج إيفل لمرتين. وأشوفكم في فيديو قادم.